السلام عليكم شباب، حبايبي، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم طبعا رجعت لكم فيديو جديد وحصري وخرافي البلاي ستيشن 4. شباب، اليوم جبت لكم تنزيل لعبة Everybody مجانا على البلاي ستيشن 4. شباب، اللعبة اصدار demo، يعني تجريبي. نروح على ال demo، بعدين على عرض الكل. شوية تابعوا الفيديو. شباب، هاي اللعبة مثل ما تشوفون، دوسون عليها X، تحطوها تنزيل وبارك عليكم. شباب، لا تنسون تسوون like واشتراك وتنشروا الرابط، واللي عنده اي سؤال استفسار يكتب لي التعليقات. شباب، بالنسبة للمشاهدين الجدد، اتمنى يدخلون على القناة مالتي اللي بيها محتوى متخصص بشرح الالعاب وايضا تحديثات الاجهزة وايضا سلسلة تختيم الالعاب. شوفوا.